بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم طيور غزالي ومع موضوع جديد. فمن خلال مشاهدتنا لعنوان موضوعنا لهذا اليوم، فموضوعنا لهذا اليوم هو فوائد حبوب أو بذور الشيا. كما تعرفون بأن الكثير من الإخوة المربين يغفلون عن فوائد حبوب الشيا. وكما تعلمون بأن حبوب أو بذور الشيا وتعرف كذلك باسم آخر وهو الحبوب الخارقة أو البذور الخارقة، وهي فعلا كذلك لأنها تحتوي على الكالسيوم أكثر من الحليب، وعلى البروتين أكثر من اللحم، وعلى المغنيسيوم أكثر من البروكولي، وتحتوي كذلك على الدهون الغير مشبعة بنوعيها الأوميغا 3 والأوميغا 6 أكثر من الأسماك. كما تعتبر الشيا من الحبوب المفضلة لدى الطيور، وخصوصا طائر الكناري والحسون. إذن على بركة الله سأعرفكم ببذور الشيا. هناك نوعان من بذور الشيا، هناك هذا النوع وهو نوع أسود، وهناك نوع آخر وهو نوع حبوب الشيا البيضاء. لذا أوصي الإخوة المربين أن يقتنوا هذا النوع من حبوب الشيا الذي لونها أسود. بالنسبة لتقديم حبوب الشيا للطيور، فأنا أقدمها لطيوري على مدار السنة، أقدمها مرة كل أسبوع. أقدمها هكذا في معلف صغير، أقدمها لطيور الزينة هكذا. أملأ المعالف الصغيرة بحبوب بذور الشيا، ثم أقدمها لطيوري على مدار السنة. فهي جد غنية. أما مكوناتها الغذائية فهي تحتوي على السعرات الحرارية، تحتوي كذلك على الأحادي غير المشبع، تحتوي كذلك على متعدد غير مشبع، تحتوي على الأوميغا بنوعيها الأوميغا 6 والأوميغا 3، تحتوي كذلك على الكربوهيدرات، تحتوي كذلك على الدهون، وكذلك غنية بالألياف، وغنية كذلك بالبروتينات. من بين فوائدها لصحة طيورنا فبذور الشيا أو يعرف كذلك ببذور القصعين غنية بمضادات الأكسدة، وهي بذلك مفيدة جدا لتعزيز مناعة الحسون أو الكناري والوقاية من الأمراض. كما ننصح بتقديمها للطيور الجديدة أو التي تعاني من حالة تعب أو إرهاق. كان هذا هو موضوعنا لهذا اليوم. أتمنى أن ينال استحسانكم. لا تبخلوا علينا بالاشتراك في القناة، وكذلك تفعيل ميزة الجرس، ومشاركة موضوع مع الأصدقاء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.